السلام عليكم. اذا ان شاء الله في هذه الحصه غادي نشوفوا التصحيح ديال التمرين الثاني الخاص باللي نومبر كومبلكس اعداد العقديه في امتحان البكالوريا دوره 2018 الدوره الاستدراكيه. اذا بالنسبه للسؤال الاول فكان على التالي. اذا ريزودر دون سي ليكواسيون. دونك ليكواسيون زد كاري موان 2 راسين دو زد بلس 4 ايكال 0. دونك هذه ايكواسيون دو دوغري 2 بطبيعه الحال كنجاوبوا عليها باستعمال حساب لو ديسكريمينون دلتا. دونك اول حاجه غنحسبوا دلتا. دونك دلتا ايكال كنعرفوا دلتا هو بي او كاري موان 4 ا سي. بي او كاري موان 4 ا سي. دونك ايكال دونك في هذه الحاله بي هو هذا العدد اللي هو موان 2. دونك الا جينا بغينا نشوفوا هنايا شنو هو ا هي 1 B هي موان 2 راسين دو 2 ثم سي راه كنعرفوها دابا من الناحية الآنية. إذا سي هي 4 ثم سي هي 4. دونك بي أو كاري موان 4 أ سي سيتادير موان 2 راسين دو 2 لو 2 أو كاري موان 4 فوا أ هو 1 فوا سي هي 4. دونك إيكال موان 2 موان بطبيعة الحال مشتي au carré. Donc 2 au carré c'est 4 fois racine de 2 au carré هي 2. Donc moins 1 au carré تعطينا plus 2 au carré هي 4 racine de 2 le tout au carré هي 2. Donc moins 4 fois 4 16. Donc égale 8 moins 16 moins 16 اللي هي في الأخير moins 8. Donc on a delta inférieur à 0. إذا كان delta inférieur à 0 بطبيعة الحال فغيكون عندنا جوج ديال لي سوليسيون دو سوليسيون كومبلكس. Donc delta inférieur à 0. Donc l'équation E نسميوها E par exemple نسميوها E. Donc l'équation E admet deux solutions. كيفاش دايرين هاد لي دو سوليسيون كومبلكس. دو سوليسيون كومبلكس اللي هما اش اللي هما زد 1 نسميوهم مثلا زد 1. Donc Z1 c'est moins B. Donc moins B moins. Donc en général moins B moins I racine moins delta. علاش كنديرو هنايا racine moins delta؟ حيت حنا وسط الغاسين بطبيعة الحال كنعرفو كل وسط الغاسين خصو يكون عدد موجب. ولكن علاش درنا موان دلتا؟ لحقاش اصلا دلتا انفيريور ا زيرو. دونك دلتا صغر من زيرو. هاد دلتا راه سالب خاصني نزيد ليه هاد الموان باش يولي موجب. دونك سيغ دو زون. وكنعرفو ايضا ان زد 2 فراه كيكون هو الكونجوغي ديال زد 1. دونك هنايا دو سوليسيون كومبلكس كونجوغي. دونك هنا غادي يكون هو موان بي بلس I. Donc نفس السوليسيون غير هنا في بلاصة الموان غتولي بلس I racine moins delta sur 2 donc égal. donc moins B كنجي كنشوف شنو هي B. donc ها هي موان هي نكتب B. شنو هو B؟ هو moins 2 racine de 2 moins 2 racine de 2 ثم moins I racine شحال هو دلتا؟ racine moins delta. دلتا هي شحال؟ هي موان 8. إلا زدنا عليها هاد الموان بتولي 8. دونك racine de 8 sur 2. شنو هي A هي 1. دونك sur 2 fois 1. Et Z2 Z2 هو نفس الشيء موان B c'est-à-dire moins 2 racine de 2 ثم moins I ou bien plus I racine moins delta c'est-à-dire racine de 8. Donc نفس الشيء sur 2 fois 1. دونك هنايا الفرق بيناتهم هنا كاينه موان هنا كاينه البلس. دونك Z1 égale Z1 moins مع الموان هي بلس غتبقى لنا 2 racine de 2 2 racine de 2
moins I fois H fois racine de 8. شحال هي racine 8 racine 8 هي شحال 8 راه هي 4 fois 2 4 fois 2 حنا كنعرفوا على عندي الضرب غادي تفرق عندي الغاسين دونك غتولي racine de 4 fois racine de 2 وشحال هي racine de 4 racine de 4 راه هي donc il y a 2 racines de 2 donc racine de 8 racine 8 راه هي 2 racines de 2 donc 2 racines de 2 sur 2 2 fois 1 هي 2 on a 2 fois 1 هي 2 et z2 donc نفس الحساب غير هنا في بلاصة المو غتكون عندنا plus donc 2 racine de 2 moins ou bien plus i 2 racine de 2 sur 2 2 fois 1 هي 2 donc ça égale à donc هنايا كيبان عندي 2 racine de 2 عامل مشترك نعمل بها الفوق donc 2 racine de 2 facteur 2 شحال بقى لنا هنايا 1 وهنايا بقى لنا moins i sur 2 وهاد زد 2 هذا يكون عندي هو 2 racine de 2 نفس الشيء نعملو به يبقى لي 1 plus i sur 2 donc égal اخر اختزل بجوج دونك نسامبليفيو باغ 2 بتبقى لنا racine de 2 facteur de 1 moins i وهنايا بقى لنا زد 2 هي ايضا نختزلو بجوج تبقى لنا racine de 2 fois 1 plus i donc هادو هما لي سوليسيون منساش في الاخير انا نكتب لونسومبل سوليسيون donc l'ensemble de solutions وما عندي racine de 2 facteur de 1 moins i ثم عندي racine de 2 fois 1 plus i donc هذه هي l'ensemble de solutions ديال هاد l'équation E donc بالنسبة لهذا السؤال فراه عليه 0.075 donc دلتا كتنقط على دلتا بوحدو ومن بعد كيتنقط على لي سوليسيون غالبا غتكون على 0.25 وهو 0.25 على كل حل. إذا نمروا الآن للسؤال الثاني. السؤال الثاني هو écrire A donc عطاونا A هي racine de 2 fois 1 moins i وعطاونا R la rotation du centre O et d'angle pi sur 3 donc la première question donc écrire A sous forme trigonométrique donc bien نكتبوا A هذا النومبر هذا A sous la forme trigonométrique donc حنا باش نكتبوه sous la forme trigonométrique كنعرفوا أنني خاصني نجبد le module de A خاصني نجبد le module de A ونجبد l'argument de A donc هذا هو forme trigonométrique باش نكتبوه على شكل le module de A دائما le module de A fois cosinus ديال l'argument de A نسميها θ plus I sinus θ donc هنا دائما plus I sinus θ donc هذه هي la forme trigonométrique donc أول حاجة غادي نديرو غنجيو نحسبو le module de A donc le module de A هو le module ديال شنو هو A هو racine de 2 fois A1 moins I باستعمال لو موديل دونك ايكال كاين اللي غينشر هذا العدد ومن بعد يحسب الموديل ديالو ماشي مشكل ولا كاين اللي غيخدم لا بروبريتي اللي كتقولنا الموديل دان نومبر فوا ان نومبر ونفرق الموديل على كل واحد فيهم بحال ولا كاين اللي غيدير النشر دونك بحال مثلا racine de 2 fois 1 c'est racine de 2 moins racine de 2 fois i donc moins i racine de 2 كاين اللي غيدير هاد الطريقه وغادي يحسب دابا لو موديل عندي هذه la partie réelle وهذه la partie imaginaire donc c'est racine la partie imaginaire بالمهم بطبيعة الحال donc la partie réelle c'est racine de 2 au carré بطبيعة الحال الموديل كنعرفو شنو هو الموديل كنعرفو هو racine x carré plus y au carré donc هذا هو الموديل ديال النومبر هنا x كنقصدو بها la partie réelle y la partie imaginaire donc plus دائما plus هنا ما نشوفش moins في لو موديل عاد باش ندوز لا بارتي ايماجينير شنو هي لا بارتي ايماجينير هي موان راسين دو 2 دونك موان راسين دو 2 au carré donc égal à racine de 2 au carré c'est 2 moins racine de 2 au carré هي 2 donc في الاخير بقى لنا racine 4
اللي هي في الأخير 2. Donc le module de A égale à 2. Donc le module de A c'est 2. Donc le module de A égale à 2. Donc اشنو كنديرو عاوتاني فملي كنلقى الموديول كيخصني نعمل به هنايا دونك اون ا هي شحال هي racine de 2 نمشي هنايا racine de 2 moins i racine de 2 je fais moins i racine de 2 دونك هنايا فدائما خصني نعمل لو موديول دو ا دونك لو موديول دو ا هنايا في الحاله راه هو 2 دونك غنعمل ب 2 شحال يبقى ليا باش الى عملت بشي عدد كنقسم عليه هنايا غنشد راسين دو 2 ونقسم على 2 ونشد عاوتاني هاد لو لا بارتي ايماجينير ونعاود نقسم على 2 باش يكون عندي التعمير ما نغلطش فيه دونك راسين دو 2 نقسم على 2 موان اي راسين دو 2 حتى هي نقسم على 2 دونك شحال بقى عندي بقات عندي 2 عامل لي راسين دو 2 sur 2 moins racine de 2 sur 2 fois i مزيان انا شنو هي لا فورم علاش خاصني نكتبو على شكل هاد لا فورم لو موديل دو ا فوا كوسينوس ثيتا بلس اي سين ثيتا دونك هادي هي لا فورم علاش خاصني نكتبو ها لو موديل عملت به باقي لي خاصني نلقاها ثيتا دابا خاصني نلقى الزاويه اللي عندها في الكوس racine de 2 sur 2 خصني نقلب على الزاويه اللي عندها في الكوس ديالها racine de 2 sur 2 واللي عندها في السينوس ديالها شحال moins racine de 2 sur 2 دونك هنا غنكتبها على شكل 2 كوسينوس واحد الزاويه هنا ماشي موان خصني نردها بلوس داكشي باش قلت هنايا موان راسين دو دونك نقلب لي سينوس ديالها هذا موان راسين دو 2 sur 2 دونك هنايا بلوس اي في السينوس ديال الزاويه اللي علاش غنقلب دونك شنو هي لونغل اللي عندها في الكوس راسين دو 2 sur 2 واللي عندها في السين موان راسين دو 2 sur 2 غادي نجي نرسم الدائره المثلثيه هنا كإشارة راه ممكن تستعمل الآلة الحاسبة باش تجبد لا فورم باش تجبد هاد الزاوية ثيتا ولكن من الأحسن أنك تضبط الدائرة المثلثية بالنسبة للناس اللي ما مستطيعينش أنهم يضبطوا الدائرة المثلثية هاد الساعة ومشى لحالو قريب الوطني فراه نخليكم الرابط الفوق غادي نشرح لكم كيفاش تحدد هاد الزاوية ولا أي زاوية باستعمال فقط الآلة الحاسبة دونك هنايا نرجعو السيركل تريغونومتريك ولكن نعاود لك الاولى هو تكون عارف السيركل تريغونومتريك دونك بغيت كنقلبوا على الزاويه اللي عندها راسين دو 2 sur 2 راسين دو 2 sur 2 شكون هي اللي عندها راسين دو 2 sur 2 راه كنعرفوها هنايا كاينين جوج الزوايا اللي عندهم في الكورس راسين دو 2 sur 2 اللي هما اش اللي هما بي سور 4 و موان بي سور 4 طبيعة الحال في السيركل تريغونومتريك كنعرفوا هاد جوج بي سور 4 و موان بي سور 4 هما اللي عندهم راسين دو 2 sur 2 في الكوس كنهضر الكوس على محور الافاصيل دابا شكون اللي غادي نختار واش غادي نختار بي سور 4 ولا غادي نختار موان بي سور 4 هنا شكون اللي كيحدد ليا الاشاره ديال السينوس هي اللي كتحدد ليا دابا تقول لي واش غناخذ هذا ولا ناخذ هذا هاد الزاويه بي سور 4 كيفاش داير السينوس ديالها حتى هو كيساوي راسين دو 2 sur 2 موجب وهذا السينوس ديالها هو راسين دو 2 sur 2 السينوس ديالها سالب هنا السينوس كيفاش داير هنا السينوس سالب اذا السينوس الا كان سالب غناخذ موان بي سور 4 ثم غادي نكتبها هنا غنجي نتاكد شنو هي كوسينوس موان بي سور 4 كوسينوس موان بي سور 4 هي راسين دو 2 sur 2 بلس اي فوا شنو هي السينوس ديالها هي موان راسين دو 2 sur 2 هي موان راسين دو 2 sur 2 دونك هذه باستعمال الدائره المثلثيه دونك هنايا هي كوسينوس donc c'est 2 cosinus moins pi sur 4 plus i sinus moins pi sur 4 donc تبغوا على شكل هذا الفورم donc c'est 2 ثم هنا نكتبوا ثيتا اللي هي خرجت لنا moins pi sur 4 هذه هي لا فورم تريغونومتريك هذه ضروري تكتبها على الكتابه 2 cosinus moins pi sur 4 plus i sinus moins pi sur 4 هذه هي كنكتبوها باش نبينوا شنو هو le module وشنو هو l'argument de A